سلمونا على النبي، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الواحد بس زهقان من الدنيا واللي بيحصل فيه. المفروض كل واحد يتقي ربنا شويه. المفروض يعني ان العيال اللي الشباب اللي ماتوا ضحيه ده البنات يا حبايبي، واللي رايحه تشتغل ومخطوبه وتجيب عفشها، اللي رايحه تشتغل عشان ابوها ولا امها، ومتعلمين علام عالي ومحترمين ورايحين يشتغلوا ويجمعوا العنا، و16 بت ولا 17 بت على 11 بت يا حبايبي، راكبين ورايحين يشتغلوا، وعشان ظروفهم يا عيني، واللي بتجيب لنفسها واللي كده واللي على ابوها وامها رايحين يقوم العربية النقل ماشية غلط، ماشية عكسي، تدهوسهم وتهرسهم كلهم، ما يطلعش ولا بنت سليمة. ليه؟ انت مستعجل على ايه؟ يلي راكبين عربيات نقل ليه مستعجلين عليه وبتمشوا عكس ليه؟ ارحموني وارحموا نفسكم. افرض ان انت دوستهم دول حد منكم، امك اخواتك عيالك، هتفضل طول عمري ندمان. ليه مستعجل عليه؟ مش هتاخد الا نصيبك، انت مش هتاخد الا نصيبك. محدش يمشي عكس نهاية. طب وتمشي عكس ليه؟ حرام عليك اللي انت عملته كده. ربنا يصبر اهاليهم، ربنا يصبر اهاليهم يا رب، يا رب يصبر عليهم. مش بنت ولا اتنين، 19 بيقولوا 19. ما طلعوش واحده سليمه، ما طلعوش واحده كده يا عيني العربيه متطبقه فيهم كده اهو، متطبقه عليهم بقوا يعني يخلوا كده اهو يطلعوهم حتت. ربنا يصبر اهاليهم. ليه كده؟ كل واحد يخلي بالهم، كل واحد مشيش عكسي. حرام حرام. بتجري على ايه؟ مش هتاخد الا نصيبك، مهما تجري مش هتاخد الا نصيبك.